السلام عليكم. شكرا على الدعم ديالكم وشكرا على الأسئلة ديالكم، وكنتوصل بزاف د الأسئلة. المهم الموضوع ديال اليوم شوية، يعني يمكن ما عمر شي واحد تطرق ليه، غادي نهضر فيه أنا اليوم. هو إلا جيتي حراق واش تقدر تقرا؟ يعني قليل اللي كيعرف هاد المسائل هادو، واليوم جات الفرصة أنني نتكلم لكم كما بديت لكم في الفيديو الأول على الدراسة كيفاش تجي تقرا في فرنسا. كان شوية ديال الصداع، وكان يعني كنت جبت موضوع مهم، وفي نفس الوقت ما جاتنيش الفرصه انني نديطاييه معكم، ولكن دابا ان شاء الله نحاول نديطايي معكم الامور في هادشي ديال الدراسه. كثير من ديال الدراري كيجيو حاركين عندهم البكالوريا وما كيبقاو ما كيعرفوا ما يديروا، ما كي يعني التوجهات بنادم تالف جاي الله جاي كيقول راه ما عنديش الحق يمكن نقرا، ما عنديش نكمل، ما بقاش نقدر نكمل الدراسه، ما واش كذا. انا بغيت نقول لكم انه الانسان الا جا عنده البكالوريا يقدر يقرا. كيفاش هذا الشيء انا نشرح لكم. المهم المهم ملي كتوصل هنايا لفرنسا وبغيتي تكمل الدراسه ديالك، عندك البكالوريا، ما جبتيش لو تيست، ما جبتي والو، عندك واحد الامكانيه انك دوز تيست سور بلاص في لافاك. كيفاش هادشي؟ المهم لافاك تتفتح تسجيل يعني كدير جوج ديال التسجيلات. كاين التسجيل ديال الكامبوس هما اللي كيكونوا مثلا في المغرب كيتسجلوا باش يجيو يقراو هنا، والناس اللي كيكونوا هنا كيتسجلوا حتى هما في لافاك، يعني كاين عندهم جوج ديال التسجيلات. بالنسبه للناس اللي كيكونوا بغاو يجيو من المغرب كيدوزوا على طريق كامبوس. الا ان هذيك طريق كامبوس هضرت فيها في الفيديو الاول، غادي نخليو كامبوس في الجنب، وغادي نهضروا دابا على الناس اللي كاينين هنا واش يقدروا يقراو واخا ما عندهمش الوراق. هاد الامكانيه هذه مو كاينه. كيفاش؟ لا لي فاك هنايا في فرنسا ماشي شغلهم في الوراق، عندك الوراق ما عندكش الوراق هذاك الشيء شغل لا بريفيكتور. هاد مازال كنهضروا عليهم، البريفيكتور هي اللي كتهضر في هادشي الوراق، ماشي الجامعات خاص يكون عندك باسبور. ملي كيكون عندك باسبور وعندك بكالوريا عندك واحد الامكانيه انك دوز امتحان التي سي اف، يعني كدوز تي سي اف للبي 2 يعني سور بلاص. كيفاش هادشي؟ الجامعات مثلا اختاريت لكم الجامعه ديال جون جوريس هي فاش قريت انا عارفه كيفاش كتمشى. جون جوريس مثلا كتفتح في شهر، مثلا كتفتح في شهر 9 التسجيل. شهر 9 التسجيل كيفتحوا قبل بواحد 6 ايام ولا 8 ايام للناس اللي غادي يدوزوا التي سي اف، اللي ما عندهمش تي سي اف. بحال مثلا هذا هو كيعطيوك واحد الورقه ونمره الدوسي وكذا. ها هي تعطيوها لك الدوسي ايبروف دو ايبروف دو فيريفيكاسيون لينغويستيك. ها هي تي سي اف، هذه كدوزها سيغ بلاص. انا عطاوها لي ندوزها سيغ بلاص حيت ما كانش عندي البيدون، ما كانش عندي التي سي اف باش ندوزها سير بلاص. دونك شنو بغيت نقول لكم من هذه القضيه هذه، انك تقدر تقرا سير بلاص. مثلا تقدر دوز تي سي اف سير بلاص وتسجل سير بلاص غير بالبكالوريا ديالك وبالباسبور. يعني قليل اللي كيعرف هاد لافير هادي. هو انك كتخلص 80 اورو، تتخلص 80 اورو تدوز هاد الامتحان. نجحتي فيه الدوسي ديالك كيدوز الفيريفيكاسيون، كيدوز القبول. يعني هو غير تنجح فيه عرف يرجليك حتى ترجليك في لافاك. هما ملي كيعطوك اكارت ايتيديون كذا كتولي طالب، ولكن طالب غير نظامي. طالب غير نظامي يعني عندك الوراق، ولكن عندك اوراق الدراسه ولكن ما عندكش اوراق ديال الاقامه. الى ان كاين قانون كيقول لك الا قريتي 3 سنين هنا في فرنسا، الا قريتي هنا 3 سنين في فرنسا عندك الحق تطالب الوراق. انا نعطيكم القانون. يعني جبت لكم الوراق هنايا، جبت لكم الوراق. ها هو هذا الارتيكل ديال لا لوا، ارتيكل ديال لا لوا. هنايا كيقول لك يعني il faut savoir que concernant l'inscription universitaire, la majorité des universités exigent la présentation d'une pièce d'identité. كلشي الجامعات كيطلبوا لك la pièce d'identité ou d'un titre de séjour ou d'un visa D. Mais certains d'entre elles, ils font l'impasse sur la régularité du séjour et acceptent des demandes présentées par des étudiants en situation irrégulière
ou des étrangers venant en France avec un visa de circulation. يعني شنو كيقول لك هنايا هاد الارتيكل د لا لوا عارفين بانهم راه كاينين دراري كيجيو كيتسجلوا في الجامعه ما عندهمش يعني لا فيزا دي لا كارت سيجور لا كيسميتو لا بياس ديدونتيتي ولكن كيتسجلوا كتبقاو تيقراو بما ان كاين جامعات مثلا جامعات كتبغي 60000 طالب وهي ما عندهاش ديك 60000 طالب وصلت 50000 طالب وجات لها واحد 10000 طلب مثلا من الناس اللي ما عندهمش الاوراق غادي تقبلهم علاش باش توصل داك العدد اللي بغات وانما الا وصلت داك العدد اللي بغات واخا تمشي تبغي تسجل ما تسجل يسجلوك هذا خصني نكونوا متفقين عليها. نزيد نكمل لكم ديزيت كروا كاين انسكريبسيون ولكن قال لك il s'agit d'informer et malheureusement beaucoup d'étudiants croient qu'une inscription à l'université leur donne automatiquement le droit à obtenir un titre de séjour étudiant. يعني كيقول لك الارتيكل د لا لوا كتقول لك راه ماشي انك الا تسجلتي في الجامعه هادشي كيخول لك انك تاخذ الاقامه يعني تقدر تقرا ولكن ما تقدرش تطلب كارت سيجور الا في حاله وحده انا غادي نجيبها لكم. هاد القرار هذا la distinction est de taille pour la simple raison que contrairement aux ressortissants tunisiens et marocains حنايا المغاربه والتوانسه qui peuvent demander un titre de séjour étudiant sans visa d'études يعني نحنا الوحيدين المغاربه والتوانسه يعني الارض هاد لا لوا هذا حنا عندنا الوحيدين اللي عندنا نطلبوا تيتر دو سيجور ديال ايتيديون واخا ما كندخل كان سون فيزا ديتود واخا ندخلوا بدون فيزا طال ديال لي زيتود. شوف مساكن خوتنا لي زالجيريان سمحوا لنا les ressortissants algériens sont soumis légalement à la présentation d'un visa long séjour portant cette mention conformément au titre 3 du protocole annexé à l'accord franco-algérien de 27 décembre 1968 modifié. خوتنا لي زالجيريان سمحوا لنا ما عندكم الزهر هاد الارتيكل لا لوا مطبقه غير على المغاربه ومطبقه على التوانسه اللي عندهم الحق انهم الى تسجلوا في لافاك وكملوا 3 سنين ديال القرايه عندهم الحق يطالبوا بكارت سيجور يعني خصك تقرا 3 سنين. هنا العوم كطير يعني راه بنادم كيمشي كيجلس 5 سنين 6 سنين 7 سنين بدون اوراق من الاحسن يدخل يقرا لافاك يقدر ياخذ منها الاوراق هذا يعني شغله زوينه. Pourquoi certains étudiants en situation irrégulière obtiennent un titre de séjour et pas d'autres. يعني قال لك علاش شي ناس يعني كياخذوا التيتر دي سيجور وشي ناس لا. يعني لي زالجيريان عندهم دي دروا علينا وشي نواحي ما عندهمش دي دروا بحال هنايا في هذا الارتيكل ديال القرايه لي زالجيريان ما كيستافدوا والو من الدراسه بعكس المغاربه ولكن في الزواج مثلا لي زالجيريان كيستافدوا علينا يعني الجزائري الا تزوج عام هنا كياخذ الاقامه د 10 سنين باغ كونطخ مغربي خصو يبقى مزوج 3 سنين عاد عنده الحق يطلب الكارت 10 سنين يعني فرنسا كدايره عطي لك حقوق في شي جهه وحيدك حقوق في جهه اخرى. نكمل لكم باش تعرفوا هذا الارتيكل ديال واش كتقول. يعني قال لك بالنسبه الجزائري لا بغى يطلب الاوراق وكذا ما كيعطيوهوش واخا يطالب بهم ويدير واحد الكونتيستاسيون يعني يرفض داك القرار ما غادي يستافد والو واخا يدير الغوكور غيدير اللي بغى يدير ما غاديش يستافد والو من داك الشيء الا انهم هما دابا هنايا دابا هنايا اش كيقول لك concernant l'inscription dans certaines universités comme à l'université de Paris 8 par exemple, une commission de dérogation est instituée au début de l'année universitaire et s'occupe du traitement de toutes les demandes comportant une dérogation, absence de visa d'études hors délai d'inscription. Cette commission traite les demandes au cas par cas et tient en compte de tous les éléments utiles, niveau d'études, intérêt de la formation, place disponible. كما قلت لكم الجامعه ملي كتدفع لها انت كيديروا واحد الاجتماع مصغر كيدرسوا الطلبات ديال هادو اللي دفعوا لهم بوضعيه غير قانونيه كيشوفوا لابسونس ديال الفيزا اللي ما عندهمش الفيزا كيشوفوا اللي مثلا سقط كيشوفوا حتى هو بحالو واش يعاود يسجلوه ولا لا
وكيشوفوا البلايص اللي بقى لهم. الا قلت لكم كما قلت لكم بقات البلاصه في الجامعه راه 100% يسجلوك، ما كانتش البلاصه راه ما فاش يسجلوك. بالنسبه concernant le titre de séjour نرجعوا. une fois l'inscription obtenue les étudiants font appel aux associations universitaires. كاينين ثلاثه ديال كاينه يونيف وياف وتيكلي. هاد ثلاثه ديال الا شفتوهم هنا كنتمنى تكون باينه لكم. ها هما هنا يونيف ياف وتكنيك. هاد ثلاثه ديال الجمعيات السانديكا ديال الطلبه. اون فوا كتسجل وكتاخذ ديك الانسكريبسيون ديالك، هما اغلبيه كيجمعوا واحد 200 دوسي 300 دوسي، كيمشيو كيطالبوا بالبريفكتور انها تسوي الوضعيه ديال الطلبه الحراقه. وفي اغلبيه الاحيان كيكون معاهم محامين متطوعين وكذا، وكتنجح هاد لافير هادي. وسواو بزاف ديال الطلبه سواو لهم الوضعيه. الا اننا ماشي كنقول لك 100% مي الا بعدا الا ما ديتي الوراق راك قريتي تعلمتي اللغه. هذا هو خلاصه القول. يعني الا ما صدقات لك شديتي الوراق تعلمتي اللغه وراك في جامع في وسط جامعي، تقدر تدبر بنت، تقدر تدبر مراه، تقدر تدبر خدمه، تقدر تدبر بزاف د الحاجه. الجامعه مزيانه كتادابطا لانتيغراسيون لادابطاسيون، وكتولي عندك واحد صافي كتميكسا مع بنادم كتميلونجا، كيولي عندك بزاف ديال يعني الضربات زوينين. قال لك une fois l'inscription obtenue les étudiants font appel aux associations universitaires qui déposent des dossiers de régularisation groupés auprès de la préfecture. يعني كيحطوا الدوسيات مجموعين للبريفكتور، والبريفكتور ما كتقدرش تقول لا في هذه اللحظه هذه كتعطي الاوراق. Là aussi le traitement des demandes repose sur plusieurs critères: assiduité, niveau d'études et cursus universitaire diplôme obtenu en France. اللي بغيت نقول لكم يعني البريفكتور كتشوف يعني مدى الجديه الدراسه ديالك، المستوى ديالك الدراسي، يعني المسار الدراسي ديالك، وشهاده يعني اللي خديتي هنا في فرنسا، و بريزونس دي ميمبر دو فامي اون فرانس. يعني حتى الا كانت عندك العائله هنا كتعاونك انك باش دير الاوراق. اون جينيرال لي ستوديون ايون اوبتوني لي ديبلوم اون فرونسي اون بليس دو شانس دو فوار لور دوموند ابوتير. قلت لك يعني الاوراق ملي كتكمل ديك 3 سنين كتحصل على اجازه. يعني اكبر دبلوم تقدر تحصل عليه بديك 3 سنوات هي الاجازه. الا خديتي الاجازه عندك الحق يعني كطالب الوراق وتاخذ المحامي وكذا، وتقدر تاخذ اوراق من بعد 3 سنين ديال الدراسه. هذه يعني شغله ما كيعرفهاش بزاف ديال الناس. نخليو دابا الحريق ونرجعوا للناس اللي بغاو يتسجلوا من المغرب، لحقاش بزاف ديال المعلومات نسيت ما قلتهم لكمش في الفيديو الاول. نرجع لكم دابا. هذه قلت لكم تي سي اف بالنسبه اللي كيكونوا ساكنين هنا. خلاصه القول هذه اللي كانوا ساكنين هنا وبغاو يتسجلوا في الجامعه، هذه هي التي سي اف. اما تمشي للجامعه تسجل، واما تمشي لغريطا واحد المؤسسه حتى هي مخول ليها يعني من الاكاديمي دوز لي ديبلوم في اللغه. خلي علينا هذيك. بالنسبه للطلبه اللي كيجيو من المغرب، اللي كيجيو من الطلبه من المغرب بحال انا منين جيت جبت هذه اتيستاسيون داكوي. اتيستاسيون داكوي هاد اتيستاسيون داكوي هذه يعني لي بيرجومون داروا لي انغارو من هنا من فرنسا، انغارو من فرنسا. يعني كنرجعوا على الكارون هذا هو. هذه هي الورقه ديال الكارون اتيستاسيون داكوي ولا ديفيرجوم. من بعد ملي كيكون عندك هاد الاتيستاسيون ديفيرجومون والاخر كتجي ملي تدفع لافاك وكذا، لا كتجيك لا ريبونس بعد هاد لافاك. كما قلت لك انا نوريكم واحد لا ريبونس ديال لافاك حيت جاوني بزاف ديال لي ريبونس، نحاول نعطيكم. هذه ريبونس ديال لافاك، ريبونس ديال لافاك جون جوريس تولوز. هكا كتجيك لا ريبونس. هذه برا كيصيفطوها لك، ها هي. انا ما عنديش المشكل، ها هي السميه والكنيه وكذا من كتجيك فيها واحد الورقه، كتجيك فيها هاد الورقه هذه. صبروا معايا. هادشي مرون. هي تجيك هاد الورقه هذه، هي كتثبت انهم قبلوك في الجامعه. هذه هي باش كتطلع الفيزا. هاي نقول لكم واش مكتوب فيها: Madame, Mesdemoiselles, Messieurs, une suite favorable a été donnée à votre candidature à l'université de Toulouse-Jean Jaurès. Voici dans l'ordre chronique les démarches à accomplir pour votre inscription.
هنايا كيقول لك منين تجي اشنو غادي دير، يعني شنو تجيب الوراق اللي تجيب والغونديفو، يعني كيكونوا عاطينك واحد الغونديفو بحال انا كانوا عطاوني غونديفو في كدا والسميه ديال البلاصه فين نمشي وشنو نجيب. المهم ملي كتجي lors de votre inscription vous présentez les documents suivants. ملي كتجي لهنايا باش تكمل تسجل، لحقاش هذيك كتسمى غير بري انسكريبسيون ملي كتمن المغرب. ملي كتجي لهنا لو دوسي دانسكريبسيون دو مون كومبليتي داتي اي سيني، كتخرج واحد الدوسي من الانترنت كتعمرو، يعني كاين دوسي فيغ وكاين دوسي بلون. المغرب دوسي بلون جو بونس، دوسي بلون كتدخل لافاك، كتدخل اي فاك كتدخل كتجبد داك الدوسي كتعمرو. من كتجي لهنا راه كيوريك كيفاش دير تجبدو تعمرو. اون بياس ديدونتيتي اون كور دو فاليديتي، يعني كيطلبوك باسبور كارت سيجور بيرمي دو كوندوير. les originaux de tous vos diplômes dont leur traduction، يعني كتجيب كاع جميع الدبلومات زائد الترجمه ديالهم. ان جوستيفيكاتيف دو فوتر كوفرتور سوسيال، ها ملي كنهضروا على التامين الصحي. هنا ملي كتجي من المغرب كدير تامين صحي هنايا في اسيرونس فيتافي، معروفه فيتافي، كتخلص فيها التامين الصحي ديالك. وإلا جيتي كما قلت لكم الا جيتي قل من 25 عام كتخلصوا، والا جيتي اكثر من 26 عام ما كتخلصش، كتدير التامين الصحي ديال الدوله فابور. بالنسبه اللي كيجيو كيخلصوا 200 اورو في التامين الصحي. je suis un moyen de paiement carte bancaire au chèque. Le paiement en espèces n'est pas autorisé. قلتها لكم في واحد الفيديو، يعني باش تخلص باسبيس ما ممنوع، ما كيقبلولكش، خصك تخلص بشيك ولا بكارت بانكير. المهم الرونديفو الثاني كتسجل في الشعبه اللي بغيتي، و بليس لي يعني لي زيكزامان هنايا ماشي بحال المغرب. هنا تقدر تقرا بلا ما تسجل في اكزامان، تقدر تقرا بلا ما تسجل في اكزامان. يعني مثلا انا العام الاول بغيت نقرا بلا ما نتسجل في لي زيكزامان، نقدر نتسجل نخلص لهم كذا وغير نقرا كي بحال مستمع وما تحسبليش العام. كاينه هاد لافونتاج هنايا. وبغيت تسجل في الاكزامان تسجل، كيعطوك المهم كتختار الشعاب اللي بغيتي، بلوس لي كاين الشعاب الرئيسيه بحال دابا بغيت نقرا ليكونومي غتقرا لا كونطابيليتي ليكونومي مونديال بلوس عندك واحد جوج شعاب. مثلا تقدر تختار سبور، ولا تقدر تختار مثلا السباحه ولا الجري ولا الكره، ولا مثلا تختار موسيقى ولا الرسم في بجانب يعني الدبلوم الرئيسي. كاين الدبلوم الرئيسي والدبلوم الثانوي. بحال انا عندي الدبلوم الرئيسي الترجمه، والدبلوم الثانوي كان عندي سوسيولوجي وكان عندي بروفيسورا دي زيكول الا بغيت نقري. هادو هما يعني الاساسيين. منين كتسجل كيصيفطوا لك المهم ها هي كتجي كيصيفطوك هذه الريبونس ديال الجامعه الاولى كما قلت لكم كتسجلوا في 15 جامعه. هذه ريبونس ديال انا سجلت غير 3 الجامعات، هما عندك بزاف تسجل. يعني انا في الدوسي كانوا عاطيني غير 3 الجامعات. كيعطوك هذه وكيكتبوا لك بحال انا صيفطوا لي هنايا كتبوا لي الا رديتوا البال، لحقاش قلتها للناس بزاف ما قلت لهم انا راه كنقرا بلا تي سي اف، ما قريتش بالتي سي اف حيت كتبوا لي هنا هي كتبوا لي هي ليسونس، كتبوا لي ليتيراتور فرونسيس. هاي كتبوا لي ليتيراتور فرونسيس. الا كانت عندك اجازه في الفرنسيه ما كيطلبوكش البي 2، ما كيطلبوكش التي سي اف هنايا في الجامعه. ها هي المهم عند 20 في جونفي 2016 ردوا عليا. ها هي 2016 ردوا عليا باش نقرا. هذه الجامعه الاولى. قراو هنا réponse de la première université choisie par le candidat. ها هي deuxième université كانت ديال مارساي ما قبلونيش، قالوا لي حيت كنت بغيت نتسجل في لا ليسونس كتبوا لي هنا. ها هي كتبوا لي la reprise d'études à un niveau inférieur n'apparaît pas convenable. قالوا لي لحقاش انا كنت بغيت نعاود ليسونس هنا، قالوا لي باش تعاود ترجع تقرا ليسونس اخرى la reprise d'études
au niveau inférieur n'apparaît pas convenable. زعما زربوا عليا قالوا لي بالسلام عليك ما عندناش البلاصه باش تقرا. من كتجيو لهنا لفرنسا مهم بزاف انكم ما تنساوش تجيبوا هذا معكم. هذا عندكم تنساو هذا الملف الصحي. هذا كيشوفوا لكم التلقيحات هنايا لحقاش كدوزوا واحد لا فيزيت ميديكال اوبليغاتوار هنايا كل عام. خصكم هذا باش كيعرفوا التلقيحات اللي درتو التلقيحات اللي ما درتوش. الا ما كانش عندكم هذا تلقاو مشكل وغادي انكم اوبليجي تجيبوه من المغرب. هذا عندكم تنساو. ملي كتجيو لهنايا خصكم تمشيو تسجلوا في القنصليه ديال المغرب باش يعطوكم كارت ايتيديون. حتى هما كيعطوك بانك راك كاين هنا وكيعرفوك. ولا كنتي بغيتي لا كارت ولا بغيتي الباسبور تعاود لهم ها القنصليه ديال تولوز كنت مسجل فيها. لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار خصكم تمشيو تسجلوا في لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار باش تكون عندكم التغطيه الصحيه. اونيف تولوز تمشيو تسجلوا مع السانديكا ديال الطلبه الا وقع لكم شي مشكل يعاونوكم في الوريقات. مازال لي نوريكم شي حوايج اخرين. منين هنايا بحال انا هنايا كنت يعني ما كانش عندي السكن الجامعي كنت ساكن عند اختي. كنت مطالب ان كل مره تدير لي اتيستاسيون ديبيرجمون باش نثبت انني ساكن هنايا واخا ما عنديش السكنه الجامعيه باش نقاد الوريقات وكذا خصك ان هيبرجمون. هذا ضروري يكون عندك شي واحد لا فامي هنايا. الورقه ديال التسجيل هي هذه كيسجلوك. ملي كيسجلوك كيعطوك هذه ها هي 189 كنخلص في الجامعه في العام. ها هي 189 كيعطوك فيها يعني الكيتونس ديال الخلاص بلس كيعطوك واحد سيرتيفيكات سكولاريتي. ها هي سيرتيفيكات سكولاريتي كل عام كيعطيوها لي. ها هي يعني ما كنحتاجش نمشي نطلب سيرتيفيكا. يعني الورقه اللي تيعطوني الاولى كيكون فيها 3 ديال لي سيرتيفيكا بلس الكيتونس ديال الانسكريبسيون. هذا هو ثالث. رابع حاجه ما تنساوش تسجلوا كونط بونكير. ضروري خصو يكون عندكم كونط بونكير هنا. ما نوريكمش هنايا خصكم هكا لحقاش الريب ديالي هو خصكم تسجلوا. خصكم ديروا تفتحوا كونط في البنكه على حساب الا كنتي غادي عائلتك بقاو يصيفطوكم للمغرب ضروري ديك 600 اورو تبتها لهم هنايا. وهنايا يعني الا خدمتي ولا غادي يطلبوك الريب غادي تحتاج الريب. من اول حوايج ديرهم هو فتح كونط في الجامعه. بالنسبه اللي كيقولوا واش نقدروا نقراو هنايا في التكوين المهني. التكوين المهني ما تقدرش تقرا هنا في فرنسا الا جيتي سوا ايتيديون سوا جيتي حراق ما تقدرش تقرا التكوين المهني. والدليل هو هذا. هو الدليل انه كيقول لك باش تسجل خصك كوبي دو فوتر كارت ناسيونال ديدونتيتي اون كوف دو فاليديتي او باسبور او سيرتيفيكات او بيان سيرتيفيكات ناسيوناليتي تيتر دو سيجور بيرميتون لاكسي او ستاج de formation professionnelle. يعني titre de séjour permettant au stage de formation professionnelle. يعني حتى الجنسيات يعني الا جا شي واحد عنده اقامه ديال شي دوله اخرى ما عندوش حق يقرا هنا. واخا يعني عايش في اوروبا ما عندوش حق يقرا في فرنسا. خصو الجنسيه الاوروبيه يعني جنسيه بلادو ولا يكون عنده تيتر دو سيجور ديال فرنسا. هادو هما يعني جيتكم من الاخر باش نبين لكم بان كيفاش غادا الامور هنايا. ثالث حاجه واحد لا فيزيت ميديكال. ها هي كيديروا لك واحد لا فيزيت ميديكال هنايا بحال هذه راه ما عرفتش شنو فيها. المهم فيزيت ميديكال كيدوزوها لكم. ها هي كيديروا لكم تحاليل الدم السكر كذا واش ضربتي لي فاكسان واش ما ضربتيش لي فاكسان كذا منا كلشي. خامس حاجه انك ملي كتجي دابا حيدوها ما بقاش كتفاليدي يعني كتمشي للبريفكتور باش يطبعوا لك باش يفاليدوك ولا لوفي دي ميغراسيون داك لوفيس دو ميغراسيون ديال لي زيترونجي كتمشي عندهم باش كذا. دابا غير بار انترنيت اين فوا كتجي كتدخل للسيت ديالهم كتعمر لهم بانك وصلتي ياك كتعمر لهم المعلومات ديالك كتفاليدي الفيزا ديالك. من كتفاليدي الفيزا تيعطيوك هذه كونفيرماسيون اي فاليداسيون دو لونجسترمون دو فوتر فيزا لونغ سيجور. كيولي عندك الفيزا فالون تيتر دو سيجور. ها هي فالون دو تيتر دو سيجور كيولي عندك تيتر دو سيجور بهذيك الفيزا.
كارت ايتيديون ديال الجامعه ها هي. مشات لي الاصليه سرقوها لي في المغرب، الله يسمح لهم، ضربوا لنا البسطام في المغرب. ها هي فيها المعلومات ديالك بلوس هاد ويزلي هادي، يعني تقدر تخلص بها الترونسبور، تخلص بها الماكله في الجامعه، تكري بها الكتوبات، دير بها هاد لاكارت فيها بزاف ديال الحوايج، كتعمر فيها الفلوس بحال. المهم هذا هو الموضوع ديال اليوم، كنتمنى انه يكون مفيد ان شاء الله لكم. بخلاصه القول هذا هو اللي كاين. حاولوا ان الانسان منين يجي يرتب يعني الافكار ديالو، ويرتب يعني كل شيء الامور ديالو ان شاء الله، والامور غادي تمشي ان شاء الله مزيان. يعني علاش بغيت نوصل لكم، يعني حراق يقدر يقرا حتى هو بالوراق، تقدر تقرا. الا التكوين المهني حتى واحد ما يقدر يديرو الا المقيمين. يعني التكوين المهني هنا في فرنسا ما يقدر يديرو حتى شي واحد الا المقيمين. الا كاين هذاك الكاسيس ديال تسوق الماكينات ولا شي حاجه، داك بريفي. يعني اي واحد يقدر يمشي يقرا، كتخلصو من جيبك. ولكن الا كان عندك الوراق الدوله هي كتخلصو 600 اورو يمكن الدوله هي كتخلصو. ولكن الا ما كانش عندك الوراق تخلصو من جيبك. هذاك هو الدبلوم الوحيد اللي تقدر تقراه بهنايا. يعني تسوق لي زونجان، هذاك الشيء لي مانيتونسيون، هذاك الشيء تقدر تديرهم، ولكن كما كيقولوا تخلصوا من جيبك. هذا هو الموضوع ديال اليوم ان شاء الله. كنتمنى يكون فيه افاده لكم ان شاء الله، وكنتمنى يكون تفاعل في القناه ان شاء الله، لحقاش شويه كيبان لي التفاعل ناقص بزاف. يعني انا كندير مجهود، انا المجهود اللي كندير هو كنهضر، يعني ما كنمشيش انا نبحث على المعلومه. يعني انا عايش في التجارب ديالي اللي كنقول لكم، يعني من حراق، من ايتوديون، من ستاجير، من واحد خدام، من واحد يعني عندي يعني كاع جميع الشخصيات اللي كتكون في اوروبا عشتهم. عشت من حراق، من ايتوديون، من ستاجير، من خدام، من كذا، يعني ملم بالامور. يعني انا ما كنحتاجش نمشي نجيب لك المعلومه نبقى نقلب عليها. يعني المعلومه انا عشتها ويعني ملموسه عندي بالدليل. انا اليوم كان عندي يعني زعما كنت عاول المهم اللي بغى شي معلومه، يعني يا على بالنسبه للدراسه، كيفاش تسجل، كيفاش دير الفلوس، كيفاش احسن طريقه باش تجي، كيفاش تدبر الكرا، كيفاش هادشي كامل ان شاء الله غادي نحاول كل مره نلوح لكم شي حاجه. وكنتمناو تابونيو في القناه ديالي مغربي في كاركا. كاين ما يتقال يعني. خلي انا ما غاديش نبقى نلوح لكم نوريكم خرجت مع زوجتي الفرنسيه، ولا تلقى وجدت الاكله مع زوجتي الفرنسيه، ولا شوفوا التيتيز الاوروبي، ولا نمشي نبقى ندير لكم الفلوق مع البنات. وداكشي راه ما غاديش تلقاوه عندي في القناه ديالي. انا تلقاو معايا من التجارب، من الواقع. كيفاش دير الوراق، كيفاش تزوج، كيفاش كذا، كيفاش تدبر على راسك، كيفاش تقرا، كيفاش تدبر السكنه. يعني هادو هما مواضيع اللي تلقاو في القناه ديالي. اللي بغى يستافد، اللي ما بغاش طيح والرداح، ولا بغى يشوف الزعرات ولا شي حاجه، انا ما عندي زعرات هنايا. سلا سدات مدام. يلا تحياتي، الله يعاونكم.